ما ادري كم باب منصب كم باب للدنيا بيحضني الرحايب كم يجن بابي على العرس واو كم يسجين من بين صلب وترايب امضيت 9 شهور او يمكن اجلد في جوف ذاتي من السجين بي وطايب ما نامت امي يوم شوق اهالي وحده حلت الم الفايب دمعة حبايب فجأة شعرت الهم فيني في جلبة اطلعت صرخة لا للدنيا العجائب شفت اذكر حمولي على حيل منها طفل شرابي هم وقلي مصايب حاولت اقاوم شيء حملي واجمل انتهي لي دار وتظهرني ضرايب بنت في شبابي فيه من فرحة موعي دام الطفولة جرح والجرح صايب بنت في شبابي فيه من الفرحة موعي دام الطفولة جرح والجرح صايب لكن لي صبري وسنيني الجر من عاش راسي منحني للصعايب اقلب نفسي بين الشوق والورد ومخ بسلوب يعني الركايب ما بيعني رشدن شاريه للبيت ولا بس رشداتي والصيد غايب يا من خدعت الناس بنيتهم سد يوم اظلم الديان صاروا هبايب اشد هبل البرق فيه يشتد نزيد بلد الطين لعب القرايب حاضني يعني اللي كنا نمت لم نبدي وكذا بصر ما بقى مال سايب مش نجي من الدنيا بهالشيخ ملح القاضي يجور الحق وعنه يجاني باسمي لي عقابي ويظهر لي الود ياشين على لها على وجهه كاتب مش راضي وخانس ما ياسر بكيت واستمتع تلعب مع كل صاحب مفضى اعزائي بالجزر والمد مولود شايب ومنقذ شايب